الأقمار الصناعية بتشتغل زي المراية اللي بتاخد الإشارة من مكان وترجع تبعتها لمكان تاني. الفكرة كلها في 3 خطوات. فيديو النهاردة هنتكلم عن الأقمار الصناعية. الأقمار الصناعية هي أجهزة بتدور حوالين الأرض وبتكون ليها استخدامات كتير زي الاتصالات والأرصاد الجوية وتحديد المواقع اللي هو الGPS والتجسس كمان. أنواع الأقمار الصناعية: 1. أقمار الاتصالات، دي اللي بتنقل إشارات التلفزيون والإنترنت والمكالمات بين الدول زي الأقمار اللي بتستخدمها شركات الاتصالات. 2. أقمار الطقس، بتساعد في التنبؤ بالطقس ومتابعة الأعاصير والعواصف. 3. أقمار التجسس، بتستخدمها الجيوش والحكومات لمراقبة الدول التانية والتجسس عليها. 4. أقمار الاستشعار عن بعد، بتصور الأرض من الفضاء وبتستخدم في الأبحاث العلمية والزراعة. 5. أقمار الملاحة، زي أقمار الGPS اللي بتحدد المواقع وبتساعد في الملاحة. إزاي القمر الصناعي بيشتغل؟ أول حاجة بيتبعت للفضاء عن طريق صاروخ، ولما يوصل للمدار بيبدأ يلف حوالين الأرض. تاني حاجة بيشتغل بالطاقة الشمسية أو البطاريات وبيبعت إشارات لمحطات على الأرض. تالت حاجة حسب نوع، بيبعت بيانات أو بيستقبل إشارات ويرجع يوزعها تاني. الأقمار الصناعية بتشتغل زي المراية اللي بتاخد الإشارة من مكان وترجع تبعتها لمكان تاني. الفكرة كلها في 3 خطوات. أول حاجة الإرسال من الأرض للقمر الصناعي. لما تبعت مكالمة أو تتفرج على قناة أو تستخدم الإنترنت، الإشارة بتطلع من جهازك سواء كان موبايل أو تلفزيون أو رادار أو غيره وتروح لأقرب محطة أرضية. المحطة دي بترسل الإشارة دي للقمر الصناعي باستخدام موجات راديو قوية. تاني حاجة استقبال الإشارة ومعالجتها. القمر الصناعي بيكون فيه أجهزة استقبال وبرمجيات خاصة بتلقط الإشارة اللي جاية من الأرض وبتقويها وبتعيد توجيهها حسب الغرض منها. تالت حاجة إعادة الإرسال للأرض. بعد ما القمر بيستقبل الإشارة ويجهزها، بيبعتها تاني لمحطة أرضية تانية أو مباشرة للأجهزة اللي بتستخدمها زي طبقة دش في بيتك أو برج الشبكة اللي بيستقبل إشارة الموبايل. ممكن أوضح لك بمثال بسيط. لو بتتفرج على قناة فضائية، القناة بتبعت الإشارة للقمر الصناعي والقمر الصناعي بيرجع يبعتها لأطباق الاستقبال اللي عند الناس. نفس الفكرة مع الإنترنت عبر الأقمار الصناعية، الإشارة بتطلع للقمر وبترجع لك من خلال طبق الاستقبال. الموضوع كله بيعتمد على ترددات معينة، وكل نوع من الإشارات ليه نطاق تردد مختلف علشان الإشارات ما تتدخلش مع بعضها. أول قمر صناعي في التاريخ كان اسمه سبوتنيك 1، وأطلقه الاتحاد السوفيتي يوم 4 أكتوبر 1957. القمر ده كان بداية سباق الفضاء بين أمريكا والاتحاد السوفيتي، وهو اللي خلى العالم كله يبدأ يفكر في استخدام الفضاء للتكنولوجيا والاتصالات. مواصفاته: كان حجمه تقريبا بحجم كرة القدم ووزنه حوالي 83.6 كيلو جرام. كان في 4 هوائيات علشان يقدر يبعت إشارات راديو للأرض. ما كانش بيعمل حاجة غير إنه بيدور حوالين الأرض وبيبعت إشارات سمعها العلماء بأجهزة الاستقبال. طيب إزاي يشتغل؟ أطلقوه بصاروخ R7، ولما وصل للمدار بدأ يلف حوالين الأرض بسرعة حوالي 29,000 كيلومتر في الساعة. كان بياخد حوالي 96 دقيقة علشان يكمل لفة حوالين الأرض. استمر في البث لمدة 21 يوم وبعدها بطاريته خلصت، لكنه فضل يدور في الفضاء لحد ما اتحرق ودخل الغلاف الجوي في 4 يناير 1958. طيب ليه كان مهم؟ كان أول خطوة فعلية لدخول البشر عصر الفضاء، خلى أمريكا تقلق وبدأت على طول برنامجها الفضائي اللي انتهى بعد كده بهبوط أول إنسان على القمر. فتح الباب لاستخدام الأقمار الصناعية في الاتصالات والطقس والتجسس. ببساطة، قمر سبوتنيك 1 كان البداية الحقيقية لعصر الفضاء، ومن غيره ما كانش هيبقى عندنا كل الأقمار الصناعية اللي بنستخدمها دلوقتي.